على باب سفاره كندا. يلا بينا. بتاعت ابليس دي. فهو الراجل بيقول ايه، على باب سفاره كندا لمحت ابليس وفي ايده استماره. بقول له ايه على فين؟ قال لي بص يا هجره يا اعاره، انا كفرت ما الاقيش معاك سيجاره يا راجل، انا خلاص لا بقيت وسواس ولا خناس ولا ليا عيش وسط الناس. خلاص بقالي سنين عاطل، وانتوا بتعرفوا تقلبوا الحق باطل وتقتلوا تقاتيل وتسلكوا القاتل ومفيش مشاكل. خلاص انا مسافر بهاجر يا راجل، ده انا بقيت اوسوس بالمقلوب، اقول للحرام انت مش هتتوب؟ يعني انت هتعمل كل الذنوب لوحدك وانا ابليس اشتغل ايه؟ حد تاني اشتغل ايه؟ واعظ ولا كمساري في اتوبيس؟ يا راجل ده انا خلاص. زمان كنت اقعد انسى بس استنى حد ينسى وهو بياكل لقمته. دلوقتي بصراحه كل اكلكم ملوث والواحد بيخاف على صحته، ده مفيش ضمير اساسا عشان اموته. يا راجل ده من كتر ما لطشت معايا مشيت مع الناس اللي بتقول كفايه وبرضه مفيش فايده. يا ابليس كفر. ايه ده؟ ايه ده؟ جبتها منين؟ ايه الفكره دي اصلا؟